لك ليش عم تشيلي تمك؟ لك طلع من الكنزة. لك خنقتها خنقتها. لك قومي برمي برمي. لك ليش صارت؟ جنوا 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 على الاخير، جنوا على الاخير. يا تومة جبت لك احلى تحدي. ايش هو؟ احذري ايش هو التحدي. لا مو رسم، التحدي هو راح البسكم كنزة تعيشوا يوم كامل مع بعض في قلب الكنزة انت وعبيدة. ايش رايك؟ ايش رايك تالا؟ هذا عقاب، هذا عقاب لاني عم تعذبوا تالا، هيك خليكم تضلوا مع بعض لحتى تالا هيك يهدى بالك. بدي اعملكم توأم ملتصق انت وفاطمة، بدي البسكم كنزة اثنيناتكم تضلوا فيها طول النهار، انتوا لابسين هي الكنزة. شلون كنتوا تشلحوها؟ اسمعي انا هيك راس ما بعرف، عم بقول شلون كنتوا تلبسوها. بما انه ما لقيت كنزة من كنزات بابا، احسن افتحها هيك تدخل راسك وراسك، فجبت لكم كنزة من كنزاتي من كنزاتي. رقبتها كبيرة بتحسوا تلبسوها. يلا بنلبسها وبنرجع لكم. 1 2 3. هيك بيكون عبيدة وفاطمة صاروا جاهزين. ايش رايكم؟ اكتبوا لنا رايكم في التعليقات، ايش رايكم في عبيدة وفاطمة هن ملتصقين؟ هيك رح يقضوا. شو سمعتوا؟ لا صوت طيار. واعطونا رايكم في التعليقات، ايش رايكم بالفيديو بشكلهم؟ بتحبوا اعملكم فيديو تاني بهالطريقة؟ اكتبوا لنا في التعليقات اذا عجبتكم الفكرة ولا لا. وهيك هلا فاطمة وعبيدة رح يقضوا النهار كله. لك وين طلعانين؟ روح لجوا، روح لجوا، خلص خليكم هون، بدك تطلع تعمل؟ طيب بدنا نلعب. شلون كنتوا تلعبوا بالطابة؟ لك وين رايحين؟ ربي اخطاء وعثرات. يلا قوموا قوموا العبوا طابة، يلا شوف شلون بدك تلعب طابة انت وياها. عبيدة وقع يا حرام وقع. قشط لك اياها؟ يلا لنشوف هلا شلون بده يقتلوا بعضهم مشان يشوطوها. يلا 1 2 3 يلا يلا. بعد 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 هيك، يلا وقفوا انتوا اثنين، لازم اصلا ما ادخل ولا جول. يلا بعده هيك. يلا تلعب لكم bye. يلا روحي لولو، بلا bye بلا bye. يلا بعد هيك اخر مرة، ها اخر مرة. يلا شو دخل في بعض. بدها تلعب هي كمان، غارت، ما في حدا يلعب معها. يلا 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 يا بطلة، يلا 1 2 3 اوبا. مزبوط، هو اللي بيطالع ايده برات الكنزة هو بيخسر. طلع ايده هون. لا ما بصير، غشاش، خسر عبيدة. لازم هيك تعمل ايدي. جيوب الشو؟ ما عندي جيب. حط ايدك في جيب فاطمة. لا حط على ايدي. حطها في جيب الكنزة من فوق. لك ما عندك جيب تاني؟ ايه هون. يلا يلا عبودة وفطومة. لا لا هيك هيك نعمل هيك ماما مع بعض. شو هو التحدي فاطمة؟ ننطوا اجر واحدة مع بعض. نطوا اجر، نطوا على اجر وحدة مع بعض قصدك. يلا بلشوا، يلا نطوا على اجر وحدة مع بعض، فبدنا نطوا على اجر وحدة مع بعض، يلا لشو. لك ما بصير، لا لسه ايد وحدة وكمان اجر وحدة. لك ايش عم تساووا؟ جنوا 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 على الاخير، جنوا على الاخير. يعني لسه فوق ما نكون عاملين لسه تحدي، لسه بتعملوا تحديات مع بعض. انت ليش مطلعه ايدك غشاشه؟ ليش مطلعه ايدك؟ لك ايش عم تساوي انت؟ ايش عم تساوي؟ ليه مطالعه ايدك؟ هذا غش اصلا، ما بصير تطالع ايدك. يعني انا خسرت؟ إيه خسرتي. لك ايش مطلع ايدك؟ لك لفوا مثل العادة، ليش واقفين؟ يا جايز لازم بكره ما نعمل هذا الفيديو لانه خطير. لا ما خطير، ليش خطير؟ لانه عبيدة كان عم يدور فيني وهيك تدور الكنزة واختنق. يه؟ قديش كنتوا عم تعملوا؟ هيك فوق. لك ما بصير شو الحركات هاي، ما بصير. هاي فوق. لازم تحدي لكم اي شيء جاي. تحدي شو؟ هاي هاي الحركة. طلع تل ايش جابت؟ بتجيب ليمونة على اساس شو؟ على اساس جايبة برتقانة. روحي جيبي غيرها، روحي جيبي غير وحدة. هاي ليمونة، جيبي برتقانة. لا هذا تحدي ماما. لك تحدي شو؟ انا هيك نتشقلب انا وياك. شلون تشقلبوا؟ يعني هيك ما بصير، لا بتوقعوا. لك يلا بسرعة. أنا عندي. يلا يلا لك اسرعوا، لك اسرعوا. ولازم ترتبوا كل شيء في البيت، ما بدي اشوف ولا شغله في الارض ولا شيء. يلا ما بدي اشوف ولا شيء. لولو ايش عم تساوي؟ يخلي لي انا صحة وهنا. يلا تعالوا يلا. يلا ديدي يلا كملوا. يلا. مش تدخل. يلا يلا كملوا. يلا كل واحد يلم شوي. يلا بدي اعمل لكم هذا التحدي، اكتبوا لنا في التعليقات ايش رايكم اعمل لهم هذا التحدي في الحديقة. اذا عجبكم هذا التحدي اكتبوا لنا في التعليقات اذا اعمل لهم اياه في الحديقة. لك خنقتي خنقتي. لك لا لك قومي. لك لفت الكنزه لفت. قومي برمي برمي. لك ليش صارت؟ لك شو هيك؟ لك مو هيك، لك مو هيك غلط. استني اظبط لك اياها.